يا جماعة، تو باش تشوفوا المشتريات وملابس العيد. اليوم يوم العيد، okay، باش نوريكم بسرعة شنو اشترينا. عيدكم مبروك عايش بنتي، وانتي؟ عيدكم مبروك. هذايا ال look نتاع قبل لبسة ملابس العيد، خاطر انا شريت مشتريات مختلفة، يعني حابين نشارككم فيها. انا هي حسب رايكم تلبسها ياسمين، هذه ولا هذه ولا هذه؟ اي، صوتوا قبل ما تشوفوا النتيجة النهائيه، لانه انا الى حد الان نفكر، لكن بعد ان شاء الله باش تشوفوا النتيجة النهائيه. حاضر. ايه، تو ايه عندها اللبسه هذه الاولى، اللبسه هذه الاولى، الاثنين نص كم يعني. وهذه اللبسه الثانيه، شو هذا؟ محلاها اللون، ومعاها السروال هذا. okay، ايه، انت شنو رايك؟ نلبسوا هذه ولا هذه اليوم؟ هذه، okay. تو باش نصور لكم ياسمين before ومن بعد. واحد، اثنين، ثلاثة. عسلامة يا حبيبي، شو كيفاش ولات مينوية. سبعتي. اي اي اي، صحة صحة صحة. واو، t'es trop belle. عسلامة، ان شاء الله عيدكم مبروك. تو انا هاني بدلت زاده، باش نعمل صور في الحديقة متاعنا ان شاء الله، ومن بعد تابعونا. ها شنو هو زيزو؟ شنو شوفوني انا وبنتي. عسلامة. عيدك مبروك. عيدكم مبروك، ان شاء الله كل عام وانتم حيين بخير. اي، شو باش نعملوا توا ياسمين نحن؟ شو باش نعملوا؟ نمشيو في الايس. اي، شو ال parc هذايا ينقزوا فيه ان شاء الله، يعملوا فيه القفز. ياي، حان وقت الصور. شوفوا الحديقة كيفاش أصبحت بعد ما أنا وفؤاد عدينا فيها أيامات. نعم، عسلامة. باش نعمل الصور متاعنا توا الآن، يعني توا الآن باش نعملوا الصور تاع العيد، وأقعدوا معنا، ماشي المكان رائع باش نشارككم فيه يومنا كامل في العيد. okay، تابعونا وقولوا لنا شنو رايكم في يوم العيد متاعنا ومغامراتنا. المهم نحن متحمسين تو، الحديقة اللهم صل على النبي رجعت ذاب الثلج، وفرحانين، نظفناها وتعبنا فيها. شوف ايه ايش عملت، ايه تلعب في ال soccer. ورينا كيفاش تمركي جولي بصباتك جديد. هاي، واحد، اثنين، ثلاثة، واو. عيد مبارك. هاي تو نعملوا الصور متاعنا، تابعونا، واللي يحب يشوف الصور كلها يشوفنا على الانستغرام. okay، هاي شوفوا فؤاد تو باش يعمل الهدف. whoopsie، واو. شكون يسوق مرة أخرى؟ اللي ما تبعناش، اللي أول مرة ثاني مرة. اللي أول مرة يشوفنا وين نصوروا، نبدا انا يسوق وفؤاد يقول لي كان المرة هذه راك تسوق، مش ديما. المهم حبيت نوريكم نحن توا ماشيين لل parc وطلعنا مع بعضنا. تابعونا في شو المكان. اسمه روعة. I saute. اسمها I saute، يعني انا اقفز. وين ماشيين ياسمين؟ I saute. وصلنا ال I saute، ها هو المكان. هاي بنوتاتي لبسوا يبدلوا في الجوارب. جماعة، احساس ولا اروع، هذاك الكرسي بتاع المساج، وروعة. فؤاد زاد، هاي فؤاد مساج. روعة. روعة، احساس. مايسترو. مايسترو مايسترو. في ركن وحدنا رانا قاعدين. وحدنا في ركن. قديش عندك؟ هي وري، حلو، وري 100. 001. 001 عندك. Je peux essayer. تحوس ب 100 دولار، هات خبيهم لك، هات هات نخبيهم لك. شكون قبل كانت امه تقول له خبي لك فلوسك، بعد ما عادش يشوفهم فلوس العيد بالاخص. توا نحن بثقه، بنتي عطتني الفلوس باش تقعد لك ذكرى ياسمين. okay، بالثقة عطتني الفلوس باش من بعد نمشيو ناخذوا بهم هديه او حاجة ليكم. إيه، مش انتوما كبير، صغيرة. استمتعوا بها. باهي. شوف اللعبة هذه باللازير، بالليزر. نجي معاك. يا جماعة، أنا توا روحنا مكان القفز ال I saute وماشيين للمطعم هذايا. نحسوا اللي ولات الروتين نتاعنا في كل عيد نأتي اللافال هذا اسمه centre هاو. حتى العيد اللي فات صورنا هنا. المهم وماشيين المطعم في المنطقة هذية باش ناكلوا فيه ونشوفوا أحمد ونعيدوا على بعضنا ونقعدوا بعضنا شوية. هذايا عيدنا، هذايا عيدنا في كندا. ها هو المطعم هذا وهذه المنطقة. أنا وصلنا أو جايين لهذا. okay، جعت انتي، جعان انتي، كلي كلي انتي جعان. هاي هاي نجري. شو بساكل فؤاد؟ ماذا طلبت؟ Margherita antica. مارغريتا. انا مازلت حايره بين هذه هاي ولا هذه، اما الاكثر ماشية لهذه. انا وياسمين باش ناكلوها. اول مرة نجي هنايا، جينا قبل ما انت كنت صغيره. اديني اديني اديني. باين نهار العيد تعدي في حاجة باهيه. Oui. مبارك. 60 gallons. اللي اول مرة يشوفنا ما ينساش يعمل لنا Like, share, والله نسيت يا أخي. subscribe. ويترك لنا ما تعليق. عطانيش. ايش فؤاد؟ C'est quoi? صحة؟ Maman, les feuilles, c'est quoi? هذيا اوريجانو. شو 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 بنينه. صحة ليكم. صحة ليكم يا جماعة، كملنا الأكل. Ami, on nous a donné beaucoup d'argent. أنا وآية. خذاو العيدية هما، جدتهم زاد عطاتهم، وتوا مسرعين هابطين لشكون؟ الديكاتلون. ديكاتلون. شوفوا البنات شو باش ياخذوا ومن بعد نكملوا في البيت. اي نشوفوا زعما شنو رايكم باش ناخذوا حاجات هدايا للبنات بفلوس العيد. اتوريكم. هاي هاي باش ندخلوا ان شاء الله يخليونا، يا خليونا ندخلوا. فؤاد قال لي مش يخليونا. هاي من المدخل، هاي اجري اجري، يلا يلا فيسع فيسع. يا جماعة وصلنا للبيت، يلا وصلنا. نوريكم شنو شرينا. نوريكم شو شرينا من ديكاتلون. خرجنا مسرعين وما وريناكم شنو خدينا. باش نوريكم، ايه باش نوريك لهنا. هوني باش نوري. شو شكون قام وانتي حاطه لهنا حوايجك. ايه، est-ce que c'est là quand Déjà هذا انا شريته بفلوسي. هذا شريته ايه بفلوسها بتاع العيد. وهذا متاع هذا تاع انا. هذا ال manteau نتاعها. هذا ال manteau بتاع يسمونة. يلا قيسوا قيسوا. هاي باهي، وانتي ايش؟ وهذه ال lunettes نتاع ياسمين. هذه تلبسها في المسبح. يا زيزي صحة وحلال. خدينا الحذاء هذا لياسمين. Okay، ايوتا منظمة، اول ما تدخل تحط الملابس نتاعها في البيت. اجا في الصالة. هاي هذا ايه شريته المعطف نتاعها من ديكاتلون. وشنو خذيت اخر؟ Des gants. هذوما باش تلعب بيهم من كرة القدم. هذه. 1er mai à la sortie de l'école باش نمشيو لل piscine. يوم 1 ماي باش تمشي تسبح مع اصحابها في المسبح تبع المدرسة. خذينا لها هذايا، وعندها الملازم الكل، ناقصها بس النظارات. شورت. هذا تلعب بيه زادا. اي ما هذا سروال زاد تلعب بيه رياضة. Pantalon ensemble. اي تجي ملابس شكل الرياضة. ولا هكا. اي غيرهم ايه باش تلعب بيهم. ياسمين انت عجبك نهار العيد؟ اي. باهي نهار العيد، عملتوا فيه جو. وانتي ايه؟ اما le plus que j'ai aimé c'est اكثر حاجة عجبتها؟ voir عمي ونوس. يا زيز ياسمين اللي عجبها اكثر هي شافت عمها ومرت عمها اليوم. J'ai aimé acheter les jeux. وعجبتها شراء الملابس واللعب في ديكاتلون. ايش تاكل انت؟ ما شبعتش اليوم نهار العيد يا اخي؟ ما عندك مستانسه بالماكله. 30 يوم صايم، 29. 29 يوم صايم. حتى في الصحن هذا المطعم كان مليان بالاكل. والله في المطعم اخذت اثنين بيتزا. واو، صحة صحة ليك. هي بيتزا مش كبيره. شوفوا شنو لقيت زاد. هذايا سلسلة قصص شريتها من تونس وقت اللي آية كانت عمرها 4 سنوات، وليت كل ليلة نقرأ لهم منها قصة على سيدنا إبراهيم وسيدنا سليمان وشعيب وسيدنا داوود، قصص الأنبياء باش يتعرفوا عليهم. والله كان نحن في البعاد يعني ما فماش الحاجات هذية، لكن كان عندكم الفكرة هذه تنجموا تعملوها عادة في رمضان، تجبدوا كل ليلة تجبدوا قصة ولا على كل ليلتين، تبدا فكرة باهية هكا يتعودوا بها الأطفال على الدين ويتعرفوا على الأنبياء والحكم متاعهم اللي ربي حكي عليهم في القرآن. تو باش نحيو الزينة متاع رمضان اللي قاعدة لتوا لما نحينا. كمان من سنة. يا زيزي عندك شباك، شوفوا الشباك، النافذة متاع ياسمين. عسلامة. J'ai content de voir. نقول لكم bye bye، ان شاء الله في فيديو جديد، bye. اتركوا لنا تعليق، واللي يترك لنا تعليق نخرجوا له اسمه في نهاية الحلقة. Okay. Take care.